لي زيليف دو لا بروميير اني باك البارح اتفقنا باش نخدموا ان ريجيونال. اليوم غادي نخدم معكم ريجيونال ديال لا بواط ميرفي. الوغ تبعوا معايا باش ما نضيعوش الوقت، ويلا لا فيديو تقدني في هذا الشرح ديال لو تكست وديال لي كيسيون اي لي ريبونس. الوغ تبعوا معايا لا بواط ميرفي لا باج 96 الصفحه 96. خذوا الصفحه 96 الا كنتو بغيتو تشرحوا في لو رومون. تبعوا معايا بلو رومون باش تستافدوا. صفحه 96 شابيتر 7 صفحه 96 شابيتر نمرة 7. الوغ الصفحه 96 شابيتر 7. الوغ هنا فاش سيدي محمد عطا تومو ديك لا شينيت، ديك السلسله اللي قطعتها من كسوتها وقالت لها هادي زيدها على لي ميرفي ديال. الوغ تبعوا معايا. ال هنا بدا لينا لو تكست بال. ال سي لا مير دو ناراتور، يعني ال قصد لينا مو لاله زبيده. ال هنا اونتر بارونتيز هنا راه مو زبيده. Elle tira de sa robe une chaînette جرت من كسوتها سلسلة de cuivre من النحاس rangée de vert de gris، يعني موكولة بداك الصدى اللي منه كحل منه خضر، يعني فيها صدى كحل وخضر. et me l'a tendit ومدتها لي. اش قالت له؟ ajoute ceci à tes merveilles، اضف هذه الى عجائبك. me dit-elle قالت لي، يعني مو زبيدة. La chaînette délicatement travaillée، السلسلة délicatement travaillée معمولة بعناية. absorba mon attention، امتصت انتباهي، امتصت اهتمامي. je la contemplais، تأملتها longtemps مدة طويلة. je décidais de la nettoyer، قررت أن أنظفها. علاش قررت ننظفها؟ لأن فيها داك الصدى. Je savais transformer le cuivre، أعرف تحويل le cuivre، كنعرف نحول يعني نبدل الكويفر داك النحاس. cette ville matière، هذه المادة التي لا قيمة لها. قال كنعرف نحول النحاس اللي ما عنده حتى قيمة للذهب. cette ville matière en or pur، إلى ذهب صافي. جو sortis sur le palier، خرج بين الدروج، يعني تيكونوا الدروج فوقانيين والدروج تحتانيين، ديك البليصه اللي بين الدروج تما فين خرج. جو sortis sur le palier، خرجت بين الدروج. dans une boîte de conserve، هو يلقى في واحد العلبه ديال المصبرات، علبه ديال الطون ولا ديال الكونفيتور ولا قديمه ديفورمي كابوسي، ديال بواط دو كونسيرف كابوسي. قالك لقيت واحد العلبه دو كونسيرف ديال المصبرات كابوسي، يعني ديفورمي عوجه. جو ديكوفري دو سابل فان، وجد لقى اش لقى؟ الرمله الفان الرقيقه. كي سيرفي ا نيتوايي دي طابل، التي تستعمل في نظافه الموائد غوند الدائريه. اي دي بلاطو دو تي، وفي الصواني ديال اتاي، يعني ديك الرمله كيحكوا بها الطوابل الدائريه وكيحكوا بها الصواني ديال اتاي. Je m'attelais à l'ouvrage، ارتبطت بالعمل، بدا كيحك في السلسله ديالو بالرمله. activement بنشاط. j'en avais mal au doigt، صبعاني بداو كيضروني. quand le résultat attendu parut à mes yeux، حينما النتيجه المنتظره ظهرت الى عيني. j'effectuais de nombreux rinçages، نفذت عملت نومبرو رانساج، عده تشلال، يعني كيبقى يشلل ويعاود. الرانساج هو التشلال. دون ان سو دو نواراتر، في واحد السطل ديال الماء اسود. نواراتر جاي من لا كولور نوار. اون ناجي ان بوتي بالاي دو دوم، هذاك الماء داك السطل اللي فيه الماء كحل فيه كتسبح واحد الشطابه ديال الدوم. او ناجي ان بوتي بالاي دو دوم. Ma chaîne se changea en bijou، سلسلتي تغيرت إلى جوهرة دور ذهبية. Je l'enroulais autour de mon poignet، أحطها بمعصمي، دورها بالمعصم ديالو. pour en admirer l'effet، لكي أبدي، باش نشوف الإعجاب ديالي بها. l'effet je la tenais par les deux bouts، مسكتها من الجانبين، شدها من الجوانب ديالها بجوج. je l'entourais par les deux bouts. me l'appliquais sur la poitrine، ووضعتها طبقتها على صدري.
sur le front على جبيني. je m'en faisais un bracelet عملت منها سوار دار بحال الدمليج على le poignet ديالو. je sortis ma boîte أخرجت علبتي et la boîte à merveille ديالو. je sortis ma boîte. j'étalais toutes mes richesses ومددت كل ثرواتي. alors les richesses ديالو الثروات ديالو اللي ديك القطعه ديال الزجاج داك الكادونا لي كلو لي زانو هادو هما لي ريشيس ديال سيدي محمد لي زوبجي ديال سيدي محمد اللي في لا بواط ميرفي. دونك جيتالي توت مي ريشيس مددت كل ثرواتي سور ان كوفرتور على غطاء يعني سرح دوك لي زوبجي ديالو على هاد الغطاء. لي بلو امبل الوغ امبل الاكثر تواضع يعني الاكثر تواضع في لي زوبجي ديالو. دو مي بوطون اكثر تواضع في الصدفات ديالي اي دو مي كلو المسامر ديالي par une opération de magie بواحد العملية سحرية dont j'avais seul le secret التي عندي أنا الوحيد السر ديالها. ce meilleur en joyau تغيرت إلى جوهرة. واحد العملية سحرية غيرهم لجوهرة. absorbé dans la contemplation ممصوص في التأمل يعني كيتأمل في دوك لي زوبجي ديالو de mes trésors ممصوص في تأمل كنوزي. j'en avais pas entré le chat de زينب لم أرى دخول زينب يعني تيتأمل في دوك لي زوبجي ديالو ما شافش أن القط ديال زينب راه دخل. il ronronna tout contre moi. ronronna يعني دار داك الصوت ديالو ماشي ميولا ماشي الموال. ronronna داك يعني ronronna tout contre moi عمل داك الصوت قالك ضدي. je ne le craignais pas لم أخف منه ما خفتش قالك من القط. le renvoie au chat de زينب. je décidai de l'associer à ma joie. قررت أن أشركه في بهجتي. قرر باش يشارك القط في البهجة ديالو. je lui ouvrais les portes de mon univers. فتحت له أبواب كوني. il s'intéressa gravement à mes discours. اهتم بجدية لخطاباتي. allongea la patte مدد يده pour toucher mon cabochon لكي يمس قطعتي الزجاجية cabochon de verre قطعتي الزجاجية الطاية المنحوتة. regarda avec étonnement نظر بدهشة ma chaîne d'or إلى سلسلتي الذهبية. je lui en fis un collier عملت له منها طوق collier دارها له في عنقه. il se montra d'abord tout fier. في الأول بان قال لك مفتخر فرحان بالسلسلة. لو شا بان فرحان مفتخر بالسلسلة. il essaya ensuite حاول بعد ذلك de l'arracher حاول بعد ذلك أن يقتلعها. elle ne céda pas à ses coups de griffe. alors قال لك السلسلة لم تستسلم إلى أظافره. السلسلة مبغاش تحيد له بالأظافر ديالو. il se mit en colère غضب s'affola ذعر alors l'affolement ذعر من الغضب est parti en flèche وذهب كالسهم يعني القط اللي مبغاش تحيد له السلسلة جاه الغضب والذعر ومشى بحال السهم. la queue hérissée الديل مشوك يعني الديل ديالو تشوك. les yeux dilatés عينيه تسعتا عينيه ولا واسعين d'inquiétude من القلق. je courus derrière lui جريت وراءه pour récupérer mon bien لكي أسترد ملكي. الملك ديالو هو السلسلة. le mot du chat resta sourd à mes appels. القط الملعون بقي أصما لنداءاتي يعني كيعيط له والقط ما كيسمعوش. il ne voulait rien avoir de commun avec moi. لا يريد شيئا مشتركا معي يعني قالك ما بغيش يشاركش معايا العالم ديالي. il grimpait les marches تسلق الدرجات الدروج دو ليسكاليي تسلق الدروج ديال السلم. crachait des menaces أخرج تهديد أخرج تهديد. j'alertai ma mère نبهت أمي. demandai secours à فاطمة البزيوية طلبت النجدة من فاطمة البزيوية. رحمة من رحمة et même à mon ennemi زينب وأيضا من قالك حتى من العدوة ديالي زينب la propriétaire de ce démon quadrupède
المالكه ديال هاد الشيطان ذو الاربع، يعني زينب هي مولات القط اللي سماه الشيطان ذو الاربع لانه كيمشي على 4 رجلين. Tout le monde se précipita sur la terrasse. الكل أسرع إلى السطح. Mais le chat ولكن القط ne sachant pas pourquoi ولكن القط لا يعرف لماذا on le poursuivait يتبعه. Suzy les griffes استعمل الأظافر à grimper le long d'un mur. استعمل الأظافر لتسلق واحد الحائط d'une hauteur vertigineuse. تسلق حائط واحد العلو يصيب بالدوار، يعني قالك واحد العلو كيدير الدوخه. J'étais furieux كنت غاضبا contre le chat على القط. Les femmes essayèrent de me consoler. النساء يحاولن مواساة النساء اللي هي زبيدة ورحمة أم زينب مولات القط وكنزة وفاطمة البزيوية. Il reviendra ce soir. مويا تقول له غادي يرجع هذا المساء. زينب te rendra ta chaîne وزينب غترد لك السلسلة ديالك. ما حملش يسمع السمية ديال زينب. زينب c'était elle qui l'avait chargé de venir se frotter contre moi. زينب راه هي اللي عمراتو باش يجي يتحكك عليا. contre moi عليا. abuser de ma gentillesse واستغل اللطف ديالي et me voler mon plus beau bijou ويسرق لي جوهرتي أجمل جواهري. Je suffoquais de colère. اختنقت من الغضب et d'indignation من السخط. Ma rage déchaîna. غضبي أطلق العنان، يعني الغضب ديالو بدا كيبان. Je me précipitais sur زينب وأسرعت على زينب. مشى غادي يعنف زينب. Je lui enfonçais les ongles dans les joues. خشى ليها ضفارو في الخدود ديالها. Je lui arrachais les cheveux. جريت ليها شعرها. Partouf بالكتل بالخصل. Lui envoyait de formidables coups de pied. أرسلت لها ضربات قدم جيدة عظيمة dans le ventre في البطن. Elle se défendit la brute. دافعت عن نفسها المتوحشة avec violence بعنف. Me tira les oreilles. جرت لي ودنيا. Me renversa par terre. أوقعتني على الأرض. Me marcha sur la poitrine. بدات كتمشى ليا قالك على صدري، بدات كتشتفلو على صدرو. Les femmes criaient. النساء يصرخن. essayaient de nous séparer. يحاولن تفرقتنا. et recevaient ويتلقينا. alors العيالات ملي بداو كيفرقوا سيدي محمد وزينب بداو كيتلقاو الضربات. recevaient des coups de poing. ضربات poing ديال البنيه. et des coups de tête وضربات رأس des deux adversaires من الخصمين زينب وسيدي محمد. Enfin ma mère réussit à me maîtriser وأخيرا أمي نجحت في أن تتغلب علي. Elle m'amena dans la chambre. جلبتني قالك جراتني الغرفة ديالنا. me plonge à la tête dans un seau d'eau وخشات ليا غطست لي خشات لي قالك راسي في واحد السطل ديال الماء dans un seau d'eau. m'essuya le visage مسحات ليا وجهي avec un torchon واحد القطعة ديال منديل. et m'intima l'ordre de me coucher وأمرتني أن أنام. la poitrine encore secouée. صدري لا زال يتحرك de sanglots بالتنهيدات باقي تيشهق بالبكا. je m'endormis presque immédiatement ونمت تقريبا فورا. فوالا هذا هو لو تكست. دابا غادي نشوفوا لي كيسيون اي لي ريبونس. كاتبه لي كيسيون اي لي ريبونس. الوغ تبعوا معايا لي كيسيون اي لي ريبونس ديال لو ريجيونال. الوغ كيسيون ريبونس. الوغ عندنا هنا قال لك recopier et compléter le tableau. قال لك كتنقل في الورقه ديالك وكتكمل الطابلو. قال لك هنا عطيني لو تيتر دو لوفر عنوان العمل الروائي. الوغ سي لا بواط ا ميرفي. لا بواط ا ميرفي. الوغ هنا لا بواط ا ميرفي لو تيتر كنديرو انتر غيومي وكنسطر عليه. قال لك عطيني لوتور سي احمد الصفريوي. لو جونر ان رومان اوتوبيوغرافيك لان السيره ذاتيه. قال لك عطيني دو زوتر تيتر دو ميم اوتور. اعطيني جوج ديال العناوين ديال نفس الكاتب. الوغ التلاميذ اللي كانوا متبعين معايا اعطيتهم العناوين ديال الصفريوي اكثر من جوج. الوغ هنا هاد لي دو اللي طلبوا لنا جوج. الوغ هنا دو
اس اس يعني بغاو جوج ديال لي رومو. لو شابلي دومبر، شابلي دومبر يعني سبحة العنبر، التسبيح ديال العنبر. لا ميزون دو سيرفيتود، منزل العبودية. الوغ دو قالك سيتيو لو باساج، عطيني لا سيتياسيون دو باساج، فين كان هاد لو باساج؟ من بعد اشنو الحدث اللي كان من قبل باش جانا هاد لو باساج. الوغ سيتيو لو باساج بارابور ا سو كي بريسيد. Après la mort du voisin Sidi Mohamed Ben Tahar, بعد الموت ديال الجار سيدي محمد بن طاهر، le narrateur vit des moments difficiles. الحاكي عاش vit des moments difficiles، عاش لحظات صعبة. puis nous invoque ثم ذكر لنا le souvenir، ذكر لنا الذكرى ديال الكادو ديال المول اللي هي السلسلة، le souvenir de la chaînette cadeau de sa maman، ذكرى ديال السلسله الهديه ديال الام ديالو. الوغ 3 قالك اجوت سوسي ا تي ميرفي دي لا مير، مو قالت له اضيف هذا الى عجائبك. اش من عجائب علاش كتهضر الام؟ دو كيل ميرفي ساجيتيل، على اش من عجائب كيخص هذا الكلام؟ الوغ il s'agit d'un cabochon de verre، كيخص هذا الكلام اللي قالت له امو، cabochon de verre قطعه زجاجيه، دي بوطون دي كلو لا شينيت، صدفات دي كلو مسامير اي لا شينيت والسلسله اللي عطاتو امو. بي قال كو ريبريزونت تيل بور لونفون. الوغ هاد لي ميرفي، هاد العجائب اش كتشكل للطفل، الطفل اللي هو سيدي محمد؟ ال ريبريزونت بور لوي سي ريشيس، كتشكل له الثروات ديالو، سي جوايو جواهرات، سي زامي اصدقائه. Sidi Mohamed attribue au chat 3 sentiments. Alors قالك سيدي محمد attribue، أعطى القط 3 ديال الأحاسيس، 3 ديال الأحاسيس. alors القط ملي دار له سيدي محمد سلسلة في عنقه، أشنو هما الأحاسيس اللي جاو للقط؟ راه قالهم لنا سيدي محمد، قال لك هنا سمي لي 4 ديال الأحاسيس، الأسماء ديال الأحاسيس، ماشي تعطي لي زادجيكتيف اللي عطا في النص، تحولهم لأسماء. alors هنا قال لك سيدي محمد attribue au chat 3 sentiments، عطى لو الشات 3 ديال الاحاسيس، نومي لي هاد الاحاسيس سميهم. فوالا. الوغ الكماله كاينه في لوتر بارتي ديال لو طابلو، غنتحولوا لوتر بارتي. الوغ هنا باش نشوفوا لي سنتيمون اللي عطى سيدي محمد لو شات ديال زينب ملي دات له، ملي دار لها السلسله في العنق، ملي دار القط السلسله في العنق ديالو. فوالا فوالا. alors c'est un peu dérangeant mais ما عندنا ما نديرو، هذه هي لا سوليسيون اللي عندنا pour l'instant. alors voilà. alors هنا قالك اشنو هما لي سونتيمون اللي عطا سيدي محمد القط ديال زينب؟ سونتيمون d'étonnement، sentiment de la colère, sentiment de la fierté, l'affoulement. Alors, l'étonnement, la colère, la fierté, voilà, l'affoulement. Alors, voilà les sentiments. Comment l'enfant interprète-t-il la fuite du chat? كيفاش ترجم لينا الطفل اللي هو سيدي محمد هروب القط؟ alors ملي دار له ديك السلسله مابغاش تحيد القط من عنقه، القط هو يهرب. كيفاش ترجم لينا سيدي محمد هذا الهروب ديال القط؟ الوغ ها هي. الوغ كان لا كيستيون، وملي كتشوف ليطوال فين ما كانت النجمه راه هي لا ريبونس ديال لا كيستيون. كوم il ne voulait rien avoir de commun avec lui، كأنه لا يريد شيئا مشتركا معه. القط تهرب، قالك بحال ما بغا حتى شي حاجه مشتركه معايا. الوغ كوم il ne voulait rien avoir de commun avec lui. La question numéro 6 قالك relever 2 indices، استخرج جوج ديال المؤشرات qui montrent que l'enfant caractérise le chat d'une manière négative. قالك استخرج جوج المؤشرات اللي كتبين لينا ان الطفل كيعطي واحد جوج خاصيات سلبيه للقط. جوج خاصيات سلبيه للقط راه قالهم لينا، قالك لو مودي شا اي سو ديمون كوادريبيد. فوالا المودي الشا القط الملعون، هذه الخاصيه الاولى نيجاتيف. الخاصيه الثانيه اللي سلبيه نيجاتيف هي قالك سو ديمون كوادريبيد.
Alors, le mot ديشا هاي الخاصية الأولى. Le mot ديشا القط الملعون ce démon quadrupède هذا الشيطان ذو الأربع. Alors, la question numéro 7 قال لك les deux enfants يزينب وسيدي محمد فاش كانوا كيتضاربوا. Les deux enfants échangent يتبادلان des coups avec la même violence. يتبادلان ضربات بنفس العنف. سيدي محمد les deux enfants سيدي محمد يزينب يتبادلان ils changent des coups avec la même violence ضربات بنفس العنف. Relevez les deux phrases que le monde. استخرج جوج ديال الجمل كيبينوا لنا هاد العنف. الوغ لا فراز العنف اللي مارس سيدي محمد على زينب ولا فراز الثانيه العنف اللي مارس زينب على سيدي محمد. الوغ دو فراز وحده ديال سيدي محمد وحده ديال زينب. قال لك سيدي محمد جو لوي انفونسي لي زونغل خشيت ليها ضفاري. الوغ الجمله غتمشي حتى لي دو بيي دون لو فونتر. عطاها ضربات ديال القدم في البطن يعني خشى ضفارو في وجهها. الجمله الاخر ديالها ضربات الاقدام دون لو فونتر يعني من هاد لا فراز حتى لا فان ديال لا فراز لا فان ديالها هي لو فونتر. هذه الجمله ديال العنف ديال سيدي محمد اللي داروا على زينب. الوغ لا فراز ديال العنف ديال زينب elle se défendit la brute دافعت عن نفسها المتوحشه حتى لا فان ديال لا فراز فين تمشات له على لا بواترين ديالو سور لا بواترين ديال الجمله ديال زينب ديال العنف. لا كيسيون نيميرو 8 لو شا فاش مشات كتجري وتسلقت الحيط دين اوتور فيرتيجينوز. تسلقت داك الحيط من كثره الخوف تسلقت داك الحيط اللي فيه واحد العلو يصيب بالدوار. علو اللي يصيب بالدوار قالك اش من فيغور دو ستيل. الوغ فيغور دو ستيل هنا ليبربول. الوغ هنا لو شا حتى الاوتور فيرتيجينوز قالك نومي لا فيغور دو ستيل سمي لا فيغور دو ستيل. لا فيغور دو ستيل سي ليبربول. فوالا ليبربول. 9 quelle réaction ديشا traduit-elle. الوغ هذيك ليبربول اللي قلنا ان طلعت واحد الحيط بعلو يصيب بالدوار هذاك الهروب ديالها اش من ردة فعل كيعبر لينا عليه كيترجم لينا علاش مشى كيجرب واحد الطريقه في واحد الحيط اللي كيصيب بالدوار. الوغ اشنو هي لا رياكسيون ديال القط. elle traduit le désarroi. الوغ le désarroi ولا لا كولير كيترجم لينا على الغضب ديال القط. علاش كيجري؟ لانه غاضب. 10 d'après votre lecture de l'œuvre من خلال قرايتك العمل الروائي. l'œuvre العمل. الوغ l'œuvre ديالنا ديال احمد الصفراوي l'œuvre انا عزيز عليا طريقه باش كتبنا سي احمد الصفراوي لا بوطا ميرفي. الوغ قال لك d'après votre lecture de l'œuvre من خلال قرايتك l'œuvre واش هذا التصرف العنيف كيناسبنا سيدي محمد؟ ما كيناسبوش لان سيدي محمد كان دائما كالم كان دائما يفكر باش يهرب من العالم الواقعي للعالم الخيالي. منين غادي يجي هذا العنف؟ الوغ هنا قالك دابخي فوتر ليكتور دو لوفر من خلال قرايتك العمل الروائي لا رياكسيون دو سيدي محمد ردة الفعل ديال سيدي محمد دون سو باساج في هذا النص اللي قرينا correspond-elle à ses habitudes واش كتناسب لينا العادات ديالو. عادة سيدي محمد هو ان enfant pensif calme il cherche le monde imaginaire. Justifiez votre réponse. برر الجواب ديالك. الا جاوبتي واش كتناسبو هاد ردة الفعل ولا ما كتناسبوش عطيني لا جيستيفيكاسيون عطيني المبرر. هنا غادي نقول نو هاد ردة الفعل ne correspond pas سيدي محمد. Alors non car سيدي محمد est souvent pensif. لا ما كتناسبوش التصرفات لأن سيدي محمد دائما يفكر toujours souvent pensif et les calme هو دائما هادئ. il cherche à abandonner يفكر في ترك مغادرة le monde où il vit كي يفكر باش يخلي العالم